يفصلنا القليل عن إياب نهائي دوري أبطال إفريقيا، جيش ضد سانداونز. في الذهاب غلبت سانداونز 1-0، وفي الإياب في ملعب مولاي عبد الله كنتوقع وإن شاء الله تغلب الجيش 2-0 ولا غادي يمشيو للأشواط الإضافية مورا بينالتيات. هادشي اللي بان ليا أنا، وعقلوا على الهضرة ديالي مزيان، هادو أفارقة قاصح اللعب ديالهم، يقدر يتسالى الماتش غير ب1-0 ديال الجيش ويمشيو للأشواط. وعطوني الرأي ديالكم حتى نتوما، نشوفوا شكون غادي يجيبها صحيحة. من بعد ما تسالى الماتش غادي نشوف جميع التعاليق ونرد على التعليق الصحيح بفيديو. والدراري اش هاد اللعبة صاحبي بزاف، دابا تكاو عليكم، دابا خصكم جوج. وشحال الوقت؟ بلاتي نشوف لكم دابا دقيقة 68، شنو يبقى؟ مبقى والو، صعب بزاف الدراري، 0-0. لا الدراري هادي فيها بيلانتي، بيلانتي ضروري، مستحيل. شوفوا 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 معايا، ربما سيتدخل مرة أخرى. شوفوا شوفوا. هذه اللقطة، هذه المرور من حمود. دقيقة تقريبا 71. الكرة هنا ستتضح الأمور أكثر. حمودان يتهيأ يسدد. شوف. ويليامز لم يتحكم فيها، يمشي يوسف الحارس. الصحلي. الحارس. هنا التدخل من طرف بلاتي دابا غنرجع لكم، بلاتي نوقف دقيقة الفيديو ونشوفوا شحال يوقع. خوتي ها هو ماشي الفار، ها هو، ها هو. ها اسمعوا، ها هو دابا غنشوفوا كلشي. يمشي عمر أرتان ليتابع. هادي، شوف اليد شوف. المحلي. ها هو جاي، ها هو جاي، ها هو جاي اخوتي دابا. انتظر الحكم. بيلانتي، بيلانتي، طلع بيلانتي. ها هو اخوتي ربيع حريمات اللي غادي يطلق بيلانتي. يا ربي تكيها، يا ربي اللي تكا يبقى هدف واحد والتعادل. يلا يلا ربيع حريمات، يلا توقعوا توقعوا توقعوا، يلا باين ان شاء الله جول، جول هذا ان شاء الله. يلا ربيع، يلا ربيع، صفار، يلا. او ضيع، ضيع جول، ضيع. على حسب اللي طلعت ودخلت، والله على حسب اللي طلعت ودخلت. ربيع كانت عندنا الفرصة للعودة، كانت في فرصة للكامباك في المباراة يا ربيع. ويليامز يتألق.